القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. صدق الله العظيم. طبعا هذه الآية نزلت، سبب نزولها أنها كانت بعد غزوة أحد، حين انتشر خبر أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قتل، وأنه حزن الناس المسلمون حزنا شديدا على ذلك. وطبعا كان الخبر غير صادق، فالنبي صلى الله عليه وسلم بخير. لكن لما جاءته الوفاة وقبضه الله تبارك وتعالى إلى الرفيق الأعلى، وقع في الصحابة الكرام ما لم يكن في حسبانهم. إن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كما هو معروف وقف في المنبر في المسجد شاهرا سيفه أن كل من تحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم قد مات ليضربن عنقه، والنبي فعلا قد مات. فما كان من الصديق رضي الله عنه إلا أن أتى فدخل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسجى فقبله، ثم قال: طبت حيا وميتا. ثم عمد إلى الناس وقد استولى عليهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه شاهرا سيفه أن ما تحدث الناس أن النبي قد مات هذا غير حقيقي، وأن النبي صلى الله عليه وسلم ربما ذهب ليلقى ربه مثل موسى عليه السلام 40 يوما وسيعود، فلا يضربن أعناق من زعموا أنه قد مات. كان هذه حالة لا يستغرب على الصحابة رضي الله عنهم، لم يكونوا متوقعين هذا المصاب الجلل العظيم. قام سيدنا أبو بكر رضي الله عنه في المنبر فخطب خطبته المشهورة وقرأ هذه الآيات. انظر إلى تغير سيدنا عمر رضي الله عنه وهو بنفسه يحكي، يقول: إن أبا بكر قد قام وقال: أيها الناس، من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم قرأ هذه الآية: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. يقول سيدنا عمر رضي الله عنه: فوالله ما أن سمعتها قد تلاها حتى خررت في الأرض لم تحملني قدمي. وكأنه صدق الخبر الآن، لأنه قد سمع الله يثبت موت النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم كان من سيدنا أبي بكر رضي الله عنه أن وعظ الناس وقال: عليكم بكتاب الله،
فإن الله هدى محمدا بكتابه. نعم، هداية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كانت بكتاب الله، هداية الصحابة كانت بكتاب الله، هداية الناس إلى يوم القيامة بكتاب الله، فمن تمسك به هداه الله، ومن أعرض عنه ضل ضلالا مبينا. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعني وإياكم بما سمعنا من كلام ربنا العظيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.